اهلا وسهلا بكم في نصار جروب. انا ريهام فتحي اللو وعضو مجلس اداره نصار جروب. المتواجدين في قطاع البناء والتشييد يعرفوا ان نصار جروب من اكبر المصنعين في الشرق الاوسط والعالم في منتجات الحديد والصلب. المنتج اللي هنتكلم عنه النهارده يعتبر من اهم منتجات نصار جروب، لان ده المنتج اللي بدا بيه المؤسسين مجاهد نصار وفتحي اللو من اكتر من 50 سنه. المنتج ده هو اللوف المعدني. هناخد فاصل ونرجع نتكلم عنه باستفاضه. نصار جروب، رواد صناعة الأسلاك والمسامير الصلب في الشرق الأوسط. ايه بقى هو اللوف المعدني؟ اللوف المعدني وباختصار هو سلك المواعين. احكي لكم حكايه ظريفه جدا. وانا صغيره كنت بكسف اي حد يعرف ان بابايا هو اللي بيصنع سلك المواعين. كان اي حد لما بيسالني باباكي بيشتغل ايه كنت اقول لهم رجل اعمال. يقول لي رجل اعمال في ايه؟ كنت اقول لهم ما اعرفش. بس بعد كده لما اشتغلت في نصار جروب عرفت ان المنتج دوت مش منتج سهل خالص، بالعكس ده بينتج بمواصفات ومقاسات كتير مختلفه على حسب طلبات العميل وعلى حسب الاستخدامات. بيبدا من 5 جرام لحد 50 كيلو، ودرجات النعومه بتاعته ودرجات الخشونه بتاعته مختلفه برضه على حسب طلبات العميل. هناخد جوله في المصنع نشوف بينتج ازاي ونرجع تاني. مصر من زمان وهي مركز اقليمي مهم في صناعه اللوف المعدني، وكان في مصنعين كتير جدا في مصر واحنا بدانا بعدهم، وقدرنا نوصل بمصر ان هي تبقى مركز عالمي في صناعه اللوف المعدني وفي تصديره بالاستعانه بالخبرات الالمانيه والامريكيه. وقدرنا نوصل لاعلى طاقه انتاجيه في العالم واعلى جوده على حسب المعايير العالميه باقل تكلفه. وقدرنا نسابق دول كتير جدا، من اهمها البرازيل اللي كانت تعتبر من اكبر المصنعين للمنتج دوت في العالم قبل دخول نصار جروب في السوق العالمي. دلوقتي نصار جروب قدرت تخلي مصر تصدر اكتر من 60% من انتاجها. دلوقتي نصار جروب تعتبر في منتج اللوف المعدني رقم 1 في العالم، ويعتبر المنافسه شبه مستحيله، حتى الصين ما تقدرش تنافسنا ولا تقدر تنتجها. من اهم الاسباب اللي خلت نصار جروب تتطور في المنتج ده هو الايدي العامله المصريه الشابه المميزه بشهاده العالم كله، وديت فرصه ان احنا نشكر كل العاملين في نصار جروب. قبل ما نتكلم عن مميزات اللوف المعدني تعالوا الاول نعرف مين اخترعه وليه. تم اختراع اللوف المعدني سنه 1916 بعد اندلاع الحرب العالميه الاولى بسنتين على ايد الامريكي إروين كوكس. الفتره ديت كانوا بداوا يستبدلوا الاواني الحديد بالاواني الالومنيوم لخفه وزنها، وكان إروين كوكس يعتبر من مصنعين الاواني الالومنيوم، وبدا يستلم شكاوي كتير من العملاء بتوعه ان هم تقريبا مستحيل ان هم يعرفوا ينظفوا الاواني ديت بالوسائل اللي كانت بتستخدم وقتها. فحاول إروين كوكس ان هو يكتشف اي طريقه يساعد بيها العملاء بتوعه، وقدر يوصل ان هو يجمع الاسلاك الرفيعه من الحديد مع بعض ويغمزها في السائل الصابون، وبعد كده يستخدمها في التنظيف. وفعلا كانت طريقه سحريه، ومن ساعتها قدرنا بعد كده نستخدم الاواني الالومنيوم بكل سهوله، ودلوقتي تقريبا ما بقيناش شايفين الاواني الحديد. الظريف في القصه ان زوجة إروين كوكس سمت المنتج دوت SOS، باختصار Save Our Saucepans، بمعنى انقذوا اوانينا. ومن ساعتها اللوف المعدني بقى منتج مهم جدا، وقدر يتطور عبر السنين ان هو يقدر يوصل للشكل المتعارف عليه دلوقتي. ايه هي بقى استخدامات اللوف المعدني واللي خليه لحد دلوقتي متواجد حتى بعد وجود بدائل كتير جدا للاستخدامات بتاعته؟ اولا لازم نبقى عارفين ان اللوف المعدني دوت يعتبر منتج صديق للبيئه، لان هو بيستخدم مره واحده بس وبعد كده بيتحلل، مش زي المنتجات اللي موجوده دلوقتي اللي هي تعتبر اغلبيتها منتجه في البلاستيك، وكلنا طبعا عارفين اضرار البلاستيك دلوقتي في العالم كله. اول استخدام لللوف المعدني ان هو بيستخدم كنوع من انواع الصنفره لصنفره الاسطح كتير، الرخام، الازاز، الخشب والمعادن، وكمان بيستخدم في تلميع المعادن والادوات المعدنيه زي المقصات او ادوات الميكانيكا او ادوات تانية كتير. حاجه تانية بيستخدم فيها اللوف المعدني ان هو بيستخدم لتنظيف الاسطح، مش بس الاواني، لا بيستخدم في الارضيات، في الاخشاب، في الحوائط وكده. استخدام تاني مهم عارفه ان امهات كتير جدا هيشكروني عليه، ان هو اللوف المعدني بيستخدم ان هو يشيل الالوان اللي موجوده في ورق الحائط او الحيطان، فخلوا الفنان كده اللي في ابنكم يطلع وما تقلقوش هيتشال باللوف المعدني. اللوف المعدني كمان بيستخدم في النجاره. انا ما اعرفش اذا كان في نجارين كتير يعرفوا المعلومه دي ولا لا، بس اللوف المعدني نقدر نستخدمه ان هو يغير لون الخشب،
فبدل ما النجار يستنى شهور وسنين علشان لون الخشب يتغير ويوصل لدرجه اللون اللي هو عايزها، اللي تحس ان الخشب قديم او اللي هو اللون الفينتج، يقدر بسهوله جدا يحط اللوف المعدني في كوبايه خل لمده يومين، وبعد كده يدهن الخشب دوت بالسائل اللي هو فيه لوف معدني وخل، ويوصل للون اللي هو عايزه. حاجه تانية ان احنا نقدر نستخدم اللوف المعدني كتخشينه، فنقدر لو فتحه المسمار اكبر من المسمار نقدر نلف المسمار باللوف المعدني وندخله بسهوله جدا. استخدام تاني جميل جدا، عارفه ان مصر كلها ممكن تشكرنا عليه، ان هو احنا ممكن نستخدم اللوف المعدني في ان احنا نسد الفتحات اللي موجوده في البيوت او في اي حاجه اللي ممكن تدخل الفئران او القوارض او الزواحف عموما، لان الحيوانات ديت ما بتعرفش تتعامل مع اللوف المعدني وما بتعرفش تاكلها، يعني مجرد ما بتلمسها بتتعور على طول. وكمان الاجانب بره بيستخدموا اللوف المعدني ده ان هو يقفلوا بيه الشكمان بتاع العربيات، لان احنا طبعا عارفين بره الشتاء ممكن يقعد لشهور والناس ما تستخدمش عربياتها، فديت وسيله ان هم يحموا العربيات بتاعتهم من دخول الحيوانات دي. حاجة تانية ممكن نستخدم بيها اللوف المعدني ان احنا نستخدمه كوسيلة تصفية مؤقتة، فمثلا ممكن نستخدمه في البلاعات او في الحمامات او كمان حتى في المناطق السباكة وكده، ماشي، علشان تحمي دخول اي حاجة غير المية. وكمان الاجانب برضو بيستخدموه بره في بعض من الفلاتر التهويه وكده، لانه برضو اللوف المعدني مش هيعدي اي حاجه غير الهواء. استخدام مهم جدا برضو للوف المعدني ان هو نقدر نستخدمه في الطوارئ في المعسكرات وفي الحروب وكده، لان هو بيساعد على الاشتعال، بمعنى ان احنا نقدر نستخدمه كحاجه تبدا بيها النار، يعني احنا مش محتاجين غاز في وجود اللوف المعدني. وزي ما انتم شايفين ان احنا نقدر نستخدم اللوف المعدني حتى ونولعه بالبطاريه. اجمل استخدام بقى للوف المعدني ان هو بيستخدم في التصوير، زي ما احنا قلنا ان هو سريع الاشتعال، فهو مولع بيبقى شكله حلو جدا وبيعمل شراره، وزي ما انتم شايفين الصور دي كلها مستخدم فيها اللوف المعدني. نصار جروب، رواد صناعه الاسلاك والمسامير الصلب في الشرق الاوسط. اهم استخدام للمنتج دوت لنصار جروب ان هو يعتبر خامه تانية لمنتج مهم جدا، وبرده نصار جروب يعتبر رقم 1 فيه في العالم. ان شاء الله هنتكلم عنه الفيديو اللي جاي. تابعونا وتابعوني على كل صفحات السوشيال ميديا عشان تعرفوا معلومه جديده كل يوم عن الصناعه في مصر، ومعلومه جديده كل يوم عن منتج من منتجات نصار جروب. كان معاكم ريهام فتحي اللو، سلام عليكم.